النهاردة بإذن الله هنحاول نشخص شخصية الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. أنا شهير طلعت وحضراتكم بتتابعوا قناة يوميات طبيب نفسي. أهلا وسهلا بحضراتكم. أكيد في واحد دلوقتي بيقول لي هو أنت مجنون، في حد يشخص الرئيس الأمريكي دونالد ترامب؟ وأنا هرد عليه وأقول له وهو حضرتك صدقت إن أنا فعلا هشخص الرئيس الأمريكي؟ أنا مش عايز اليوتيوب كله يتقفل ونفضل كلنا قاعدين محبوسين جوه الفيسبوك ولا تويتر علشان عملنا الحركة دي. لكن الهدف من الفيديو بتاعي وهو ان احنا نسأل السؤال ده وندخل نتعمق فيه شوية. يعني هو مين اللي من حقه انه يبدي رأي علمي نفسي في شخصية سياسية او شخصية رئاسية او شخصية مسلط عليها الضوء؟ ينفع أنا كدكتور أمراض نفسية أشخص أي حد أو أقول رأيي إن هو عنده الصفة الفلانية أو العرض العلاني بدون ما أنا أفحصه؟ إذا كنت أنا بحاول إني ألتزم بالمعايير الطبية هسأل نفس السؤال من وجهة نظر دكاترة الباطنة. ينفع أي دكتور باطنة يقول على أي شخص، سواء إذا كان شخصية إعلامية مسلط عليها الضوء أو لأ، إن عنده مثلا الضغط أو السكر بدون ما يفحصه وبدون ما يقيس الضغط أو يحلله السكر؟ فليه أنا كدكتور أمراض نفسية أقول إن شخص عنده اضطراب معين أو عنده خلل معين أو عنده صفة معينة أو عرض معين بدون ما أنا أفحصه؟ هو ده بيحصل للأسف الشديد، حصل في التاريخ وبيحصل حاليا، والخوف إنه يستمر انتهاك القواعد الأخلاقية اللي احنا هنتكلم عنها بعد شوية. أول ما أثيرت الأزمة دي أثيرت حوالي سنة 1964 مع واحد مرشح من الحزب الجمهوري، سيناتور أمريكي اسمه باري جولد ووتر. فكر إن هو يرشح نفسه للانتخابات الأمريكية. طلعت مجلة اسمها فاكت، هي مجلة سياسية، بعتت السؤال للجمعية الأمريكية للطب النفسي الأمريكان سايكاتريك أسوسيشن. بعتت تسألهم حضراتكم شايفين أن باري جولد ووتر هذا المرشح الرئاسي عن الحزب الجمهوري يصلح للرئاسة ولا لا؟ حوالي 2400 دكتور من الجمعية الأمريكية للطب النفسي ردوا على السؤال ده، وكالعادة تراوحت الإجابات ما بين أيوة هو يصلح، في ناس في النص قالت لا احنا ما نقدرش نقول كده او كده بدون ما احنا نفحصه. لكن حوالي نص الدكاترة قالت لا انه ما يصلحش، وبدأوا يحطوا بعض الاوصاف وبعض الاعراض عنده، وبدأوا حتى انهم يشبهوه بهتلر وستالين وكاسترو الى اخره من الزعماء اللي هم قد يكونوا مكروهين في الوقت ده في امريكا. المهم ان هو خسر الانتخابات الامريكيه بالفعل، واترفعت القضيه، رفع قضيه على مجله وكسب القضيه طبعا، واتحكم له بحوالي 75 ألف دولار أو ما يوازي دلوقتي على حسب حسابات ويكيبيديا حوالي 500 ألف دولار أو ما يزيد. هنا تحركت الجمعية الأمريكية للطب النفسي وطلعت كود أخلاقي. هو فيه طبعا كود أخلاقي حاجات كتير جدا في الأكواد الأخلاقية، لكن طلعت كود أخلاقي فيما يخص هذه النقطة وحطتها في سيكشن 7. هحط لحضراتكم كل اللينكات في صندوق الوصف. وطلعت كود أخلاقي مش بالاسم ده، مش مختص بالسيناتور ده، لكن مختص بأي شخصية مسلط عليها الضوء، سواء سياسية، فنية، إعلامية، رياضية، أيا مكان، إنها بتعتبر إنه unethical، من عدم الأخلاق إني أنا كطبيب أمراض نفسية إني أقول رأيي الطبي النفسي، أو إني أقول إن فلان ده عنده الاضطراب العلاني ده أو عنده العرض الفلاني بدون ما أنا أقعد معاه وبدون ما أنا أفحصه. وحتى ولو فحصته هل من حقي كدكتور أمراض نفسية إني أطلع الكلام ده؟ قولا واحدا لا، لأن حفاظا على سرية المعلومات وسرية البيانات العيان أساسا، بفرض إنه عيان ما ينفعش أنها تطلع حتى لأقرب الناس لي. يعني ما ينفعش أنا أكشف على شخص وبعد ما يمشي يجي لي والده يقول لي هو عنده إيه. لا، أنا مش من حقي لا قانونا ولا أخلاقيا إني أطلع السر.
فما بال حضراتكم دلوقتي واحنا بنقول رأينا في شخصيات سواء سياسية أو شخصيات تاريخية بدون مسلط عليها الضوء، بدون ما احنا نكون قعدنا معاهم او ان احنا سمعنا منهم او ان احنا اتكلمنا معاهم او عرفنا بيفكروا ازاي. القصة دي احنا تعرضنا لها هنا في مصر في المنطقة بتاعتنا في الفترات الأخيرة وفيما يخص بالذات يعني بعد هوجة 2011، لكنها بتتجدد دلوقتي مع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. القصة إن مع ضراوة الخصومة السياسية أحيانا كتيرة جدا قواعد علمية وقواعد أخلاقية يتم انتهاكها وبدون حساب، بدون ما حد يحاسب الدكتور على الكلام اللي هو بيقوله، بدون ما حد يحاسب الأخصائي النفسي على الكلام اللي هو بيقوله. وباقي كده في نوع من أنواع لا، كل الأكواد وكل المعايير وكل الأعراف والتقاليد والأخلاقيات يتم انتهاكها في سبيل أن خصمي السياسي ما يكسبش أو يتم تشويهه بقسوة. القصة كمان بتزداد صعوبة وبتزداد مشكلة لما بنعرف ان احنا يمكن احنا عندنا كود اخلاقي، هو الكود الاخلاقي ده بيطلق عليه مجازا اسمها جولد ووتر رول جوه الجمعية الامريكية للطب النفسي APA. لكن في جمعيات تانية ليها علاقة بعلم النفس، زي مثلا في APA تانية اللي هي الامريكان سايكولوجيكال اسوسيشن، دي الجمعية المختصة بالاخصائيين النفسيين من غير الأطباء. صحيح هي ما عندهاش قاعدة واضحة فيما يخص زي جولد ووتر رول أو سيكشن 7 في الممارسة الأخلاقية المهنية، لكن عندها بعض البنود والقواعد الأخلاقية التانية اللي على أساسها بتمنع أعضائها من إنهم يقولوا رأي علني أو تشخيص علني أو الصفة معينة أو عرض معين فيما يخص أي شخص مسلط عليه الضوء. لكن الغريب فعلا وبيوضح قد ايه ان ممكن في الخصومة السياسية دي بتنتهك كل المعايير والاخلاقيات، ان في جمعية ثالثة. الجمعية الثالثة دي بقى بالمحللين النفسيين، الناس بتوع السايكو اناليسيز، ودي بتضم اطياف كتيرة جدا سواء اطباء او عاملين في المجال النفسي. اسمها American Psychoanalysts Association على حسب ما أنا أتذكر، يعني هحط لحضراتكم برضو اللينك بتاعها. بالرغم من إنها هي قائمة على التحليل النفسي وجلسات التحليل النفسي المطولة اللي قد تاخد شهور وقد في بعض الأحيان تاخد سنين، إلا إن بعض زعمائها قالوا إحنا الأكواد الأخلاقية بتاعة APA سواء Psychiatric Association أو Psychological Association لا تنطبق علينا، وبدأوا بالفعل يطلعوا كلام ويطلعوا منشورات ويطلعوا بعض المعلومات، أو إن فلان الفلاني عنده العرض المعين ده وفلان عنده الصفة دي وفلان عنده الاضطراب المعين ده بدون ما يقعدوا معاه. يعني الناس بتوع القعدة بتوع الشيزلونج بتوع فرويد وتلامذته اللي كانوا بيقعدوا جلسات مطولة بينتهكوا أبسط المعايير الأخلاقية والعلمية في كل خصومة سياسية. فبيتم مثلا يعني تم وصف باري جولد ووتر المرشح للسيناتور الأمريكي ده في الستينات إن هو عنده مشكلة في الشخصية بتاعته لأن والده يهودي ومراته ووالدته بروتستانتية. طب على أي أساس أنت عرفت؟ على أي أساس أنت وصلت للنتيجة دي؟ مين قالك إن المشكلة بفرض إن عنده مشكلة هو ده السبب بتاعها؟ ولكن زي ما أنا قلت إن التنكيل السياسي بيتم فيه استخدام مختلف الوسائل بما فيها الوسائل للأسف الشديد العلمية النفسية. بتزداد المشاكل عندنا هنا سواء في مصر أو حتى في أمريكا، بس في مصر كمان لما بنعرف يعني هفترض إن في فلان مثلا عنده مجموعة معينة من الصفات، هل الصفات دي أقدر أطلق عليها لقب اضطراب نفسي؟ يعني التشخيصات اللي موجودة في DSM-5 التقسيم الأمريكي للأمراض أو ICD-11 التقسيم ال11 للأمراض بتاع الصحة منظمة الصحة العالمية، هل الصفات دي تصلح إن أنا مثلا في شخص معين عليه الضوء
لقيت معين، يعني لقيت فيه شوية صفات أو لقيت فيه بعض الجمل اللي ممكن الواحد يستشف منها حاجة معينة. هل الصفات دي كافية إن أنا أقول عنه إن هو عنده التشخيص المعين أو الكود المعين في التشخيص أو اضطراب معين؟ أكيد لأ، أكيد لأ. طب هل كل الصفات أقدر أقول عليها إنها صفات مرضية؟ يعني مثلا شخص مثلا عصبي، شخص بخيل، شخص مثلا صعيدي ما بيسيبش الطار بتاعه، شخص اقول عليه مثلا ده كلامه مش دغري. هل الصفات دي اقدر اقول عليها ان ده اضطراب؟ لو شخص مثلا بخيل اقدر اقول عليه ان هو عنده اضطراب؟ بالطبع لا. هل ممكن الصفات دي بتأثر على طريقة إدارة الشخص للحكم أو لإدارة المؤسسة أو المكان اللي هو فيه؟ جايز، جايز. لكن هل الصفات دي في حد ذاتها تصل إلى حد المرض أو الاضطراب؟ ما أقدرش أقول. المشكلة بقى اللي هنا في مصر إن الجمعيات المختصة بالطب النفسي وعلم النفس، أنا عن نفسي معرفش إذا كان لينا كود أخلاقي ولا لأ. يعني أنا ليا دلوقتي 17 سنة في المهنة، دلوقتي داخل على 17 سنة، ما اقدرش اقول ان انا عندي كود اخلاقي منفصل عن الكود الاخلاقي بتاع النقابه العامه لاطباء مصر. واذا كانوا الامريكان نفسيهم ما عندهمش القدره انهم يحاسبوا الاعضاء بتوعهم على الانتهاكات الاخلاقيه العلميه اللي هم بيعملوها، هل احنا بفرض النقابه بتاعتنا عندها كود اخلاقي قادره على محاسبه الاعضاء بتوعها؟ طب الناس اللي من بره النقابه دول هيتحاسبوا ازاي؟ فده كان كده يعني ايه الجزء الاولاني من الرول، اسمها زي ما انا قلت اسمها جولد ووتر رول، معروفة في الاخلاقيات الطبية النفسية. واعتقد ان التمسك بالاخلاقيات الممارسة المهنية السليمة، حتى ولو كان اللي قدامي ده خصم سياسي او انا مش موافق عليه، اعتقد اني انا يمكن منحاز شوية للمبدأ الاخلاقي ده. ليه بقول منحاز او ليه انا اخدت الجزء الكبير من الفيديو وانا بحاول اني اوضح لكم خطورة الموقف ده ايه؟ لان على الناحية التانية الناس اللي بتقول ان يجوز انتهاك القواعد الاخلاقية دي بتوصف كده، بتقول افرض الشخص اللي قدامي بالفعل unfit، يعني غير مناسب للمنصب بتاعه، انا مسؤوليتي ناحية المجتمع ايه؟ هل مسؤوليتي ان انا اوعي المجتمع واقول لهم خلي بالكم الشخص الفلاني ده عنده الصفة الفلانية والعلانية والكذا؟ هل ده نتيجة تنشئته فطالع غير سوي نفسيا في المجالات المعينة او في مناحي الحياة المعينة؟ هل من حقي انا ان انا اعمل كده، او واجبي ان انا اعمل كده علشان اوعي المجتمع؟ اللي انا شفته هو شيء طبيعي ان انا يعني شيء لذيذ ولطيف ان انا احافظ على حق المجتمع، وان انا اجيب حقه واخلي اقول له خلي بالك من فلان وخلي بالك من علان وده عنده المشكلة الفلانية. لكن اللي انا شايفه وشايف كل الاراء اللي موجودة، حتى انا يعني هي دي الكتابات الموجودة في امريكا، وكل القراءات طبعا جاية من امريكا، ان الأفضل إن أنا أحتفظ بالحق الأخلاقي، وإن أنا لا أفشي سر المريض ولا أفشي ولا أقول رأي علمي أو رأي طبي بدون ما أنا أفحص المريض اللي قدامي أو الإنسان اللي قدامي وأخد منه كونسنت وتصريح إن أنا أقول كده. أفضل مليون مرة من إن أنا أستخدم الخصومة السياسية واستخدم العلم في ان انا اشوه الخصم السياسي اللي قدامي. ان انا احافظ على السرية بتاعته واحافظ على البيانات بتاعته واحافظ على الصفات بتاعته ولا يعني اتكلم عنها، افضل مليون مرة من ان انا ادعي ان انا بحافظ على حق المجتمع واهين الخصم السياسي بتاعي علميا او نفسيا.
أتمنى إن أنا أكون يعني كده وضحت جوانب المشكلة كلها. هحط لحضراتكم زي ما قلت اللينكات بتاعة الجولد ووتر رول، وهحط لكم صفحات من المجلة وأوريكم إزاي للأسف الشديد الدكاترة النفسية ارتكبت خطأ رهيب في الستينات، وحاليا بيرتكب نفس الخطأ وإحنا في سنة 2020 فيما يخص بعض الشخصيات الرئاسية على رأسها دونالد ترامب. ده مش دفاع عنه طبعا، لكن أنا دفاع عن الأخلاقيات بتاعتنا اللي ما بقيتش موجودة يعني للأسف الشديد. شكرا ليكم وسلامتكم ألف سلامة، وأتمنى أن حضراتكم تكتبوا لي في التعليقات رأيكم إيه. هل نسعى وندفع في اتجاه ان احنا نحافظ على اخلاقيات ممارسة المهنة وعدم الادلاء باي رأي علمي سواء with او against، سواء مع او ضد الشخص الاعلامي المسلط عليه الضوء ده، ولا اني احمي المجتمع زي ما الناس بتدعي واقول لكم فلان الفلاني ده عنده كذا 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 وبيتحلى بالصفات دي وما عندوش الصفات دي. رأي حضراتكم ايه؟ اتمنى ان انا اسمعه في التعليقات. شكرا ليكم وسلامتكم الف سلامة وسلام.